بص الراجل ده محمد، تعالى كده يا محمد. القهوه دي جايه من ايطاليا، القهوه دي كانت حبوب كده، شايفين الحبوب دي؟ الحبوب دي جايه من ايطاليا، حاجه جميله قوي طبعا زي ما احنا عارفين التوليفه الايطاليه بتاعت الاسبريسو. محمد جايبه عايز يطحنها، فهو بيسالني انا هطحنها ايه؟ انا بساله هو هيطحنها ايه؟ هتطحنها مثلا على الموكا بوت ده، يعني انت هتعملها على الموكا بوت ده ولا انت عايز تعملها على مكنه كهرباء؟ فقال لي انا عايز اعملها على الموكا بوت ده. فطبعا عشان معلومه للناس، اللي هيعمل على الموكا بوت بتبقى الطحنه خشنه كده يا محمد، بتبقى الطحنه خشنه شويه. انا مش عارف هي هتبان معانا ولا لا. تعالى كده قرب بالكاميرا كده شويه. هي الطحنه بتبقى خشنه شويه، بتبقى واخده درجه خشونه عاليه عشان هيتعمل على ايه؟ على الموكا بوت ده. لكن لو هيتعمل على مكنه كهرباء بتبقى انعم، بتبقى الطحنه بتاعتها انعم شويه. فاحنا حبينا نقول المعلومه دي للناس عشان برضو الناس تبقى واخده بالها. وطبعا في حاجه جايه، حاجه كده حلوه برضو اهي. تعالى نشوفها كده، قرب الكاميرا. دي بتبقى كبسوله، دي بتبقى كبسوله بتتحط في الهاند دي على طول. يعني مثلا باجي واخد دي فاتحها واحطها هنا. ازاي؟ هوريها لكم برضه اهوت على عينك برضه اهو عشان نبقى شايفين. بنفكها كده، هنفتح ده طبعا اهو، هنوريه لكم، هنوريكم الكبسوله دي بتبقى عامله ازاي. طبعا اهي الكبسوله، تعالى قرب كده. دي الكبسوله اهي. دي بقى بتتعمل ايه؟ بنجيبها جاهزه كده، دي زي نظام فتله الشاي، دي بتبقى جواها قهوه. بنحطها هنا كده، تعالى قرب. شايفين الهاند دي؟ بنحطها هنا كده، او ناخد الهاند دي الصغيره بنحطها هنا كده اهي. بنحطها هنا، تعالى معايا كده، تعالى معايا كده. بعد ما بنحطها كده، لو انت عندك مكنه في البيت، مكنه كهرباء زي دي او اللي هي الصغيره، بتقوم بقى مدخل دي هنا واخد منها القهوه بتاعتك كده. تمام اهي. صباح الفل. واحده ونشوفها شكلها عامل ازاي. هناخد ده اهو عشان انت اللي هتدوق بقى ولا دوق انا معاك. تعالى كده، تعالى قرب عليا. تعالى كده. طبعا هي الكريمه بتاعتها قليله شويه، مش قويه قوي، بس ده طبعا ما يعيبهاش. هو اهم حاجه الطعم. هندوق دلوقتي ونشوف الطعم بتاعها عامل ازاي. بس الكريمه بتاعتها بدات تعلى اهي كده. ده شوت الاسبريسو اهو، شوت اسبريسو بالايه؟ بالفلتر، اللي هي الكبسوله الفلتر اللي احنا ايه لسه عاملينها، اللي هي دي اهي. دي بقى شكلها لما طلعت اهي، دي عامله ده، بس عامله فنجان اسبريسو حلو والله، جميل جدا. صورته كويس. انت بتشرب قهوه ساده ولا بسكر؟ ساده. طب اشرب كده دوق، ولففها على طرف لسانك كده عشان تبقى ايه. الله ينور. المراره بتاعتها عاليه، وفيها طبعا برضو سنه المزازه اللي هي الحمضيه، الطعم الحمضي حلوه جميله. قهوه ايطالي، هنقول ايه طيب. شفت بقى لو استفدت حاجة من الفيديو ما تبخلش علينا باللايك والاشتراك في القناة وكومنت حلو كده واذكر الله وسبحان الله.